ابوي ما ادري شو اقول عنه. تزعله؟ يعني شوية اسمحوا لي انا اقرا لابوي وانا واقف. يا خيمة بيتنا وفياها يا غطانة، وسوالف شي براسه تسولف ربانة، بيام الزغر ما ننجرع وكحين يطقنا، ولو بكينا يبكي ويانا. وانا صغير وخاطر تحترمني الناس، اجل كنتور ابوي يلبس بقمصانه، اجل كنتور ابوي يلبس بقمصانه، بقفاهم حابهم بالقعده مشتاقين، شقد يعجبني ما يحكي على صحبان.